لو بصينا على 2024 هنلاقي إنها سنة ضعيفة جدا، خصوصا في الأفلام. أجزاء جديدة الأعمال، قصص ما قدمتش جديد، وأفلام خيبت أمال الناس كلها. بس وسط الزحمة دي كلها طلع لنا شوية أفلام جامدة يستحق إن احنا نتكلم عنها. وفي الحلقة دي هنتكلم عن أفضل 10 أفلام في 2024. وخليني أقول لك إن القايمة دي مش هتحرق عليك حاجة. كوباية الشاي بتاعتك بقى، واعمل لايك وشير وسبسكرايب، ويلا بينا. فيلم هيرتك. الفيلم بيتكلم عن بنتين متدينين بيروحوا يدعوا راجل كبير في السن وطيب وكيوت كده زي هيو جرانت عشان يدعوه لتعاليم الكنيسة. فبنخش بقى في نقاش فلسفي ما بينهم هما التلاتة عن دينهم وعن الأديان كلها والإيمان. الراجل شبه بيتلاعب بالاتنين وبيحركهم زي ما هو عاوز، زي ما أنا كده كنت بلعب بدراع البلاي ستيشن. فيلم تصنيفه رعب نفسي وجميل جدا في فكرته، يمكن بس النهاية هي مش أكتر حاجة عجبتني، لكن الفيلم كفكرة وكتنفيذ فهو حلو جدا. ده بس اللي خلاه معانا يكون رقم 10. Alice, I think you're a wonderful mother. ماذر انستينكت. فيلم دراما نفس عن صداقة ما بين 2 أمهات بتتأثر علاقتهم بعد ما بيحصل حادث مأساوي لواحدة منهم. الأداء التمثيلي كان هنا فوق الممتاز، والنهاية كانت روعة. بعد 8 سنين من الجزء الأول بيرجع لنا انسايد اوت بجزء جديد ورحلة جديدة مع شخصيات جديدة، وكل ده بيحصل في دماغ الطفلة رايلي اللي هي بتعدي بمرحلة المراهقة. المشاعر الجديدة اللي ظهرت في الجزء ده تحفة، هتخليك تضحك وتتأثر وتعيط وتفكر وتفتكر حاجات كتير كنت بتعملها في نفس الوقت ده في فترة المراهقة. فيلم انيميشن لكنه بيرفكت، وطبعا ينفع لكل الأعمار من أول 25 سنة لحد 65 سنة صباح الفل. وده مش الفيلم الانيميشن الوحيد اللي معانا النهارده. It's What Inside. صحاب من زمان اتجمعوا في حفلة، ومن خلال جهاز لعبوا لعبة بتخليهم يبدلوا أجسادهم مع بعض. الفيلم تحفة في فكرته وتنفيذه وتصويره، من الآخر هتتمتع. تاني فيلم انيميشن معانا في القايمة ومش من انتاج ديزني وهو فيلم ذا وايلد روبوت. فكرة الفيلم عن روبوت اتحط في جزيرة مليانة حيوانات وبيتعلم فيها ازاي يتعايش مع الطبيعة، وبيتحط له بقى ايه تاسك معين لازم ينفذه. فهل هيقدر ان هو ينجح في المهمة دي؟ نسخة بقى 2024 لواحد من افضل الافلام في التاريخ ومن المفضلين عندي 12 Angry Men، بس على سكيل أوسع وأماكن وتفاصيل أكتر بكتير. طبعا من إخراج جدي كلينت إيستوود اللي داخل على 94 سنة. والله يا عم ده أنا اللي داخل على 94 سنة مش أنت. ما شاء الله أبدع في الفيلم. فيلم جورر 2 بيتكلم عن هيئة المحلفين ال 12 اللي بتقع قصادهم قضية رأي عام في أمريكا. واحد منهم يكون عارف مين اللي قتل ويكون متورط فيه. طب لو ده حصل في الفيلم إيه اللي هيحصل؟ الفيلم اللي جاي بقى ما ينفعش نبقى قاعدين، ولا ينفع يكون ده اللوكيشن بتاعه. يلا بينا. وإليفن تايم. فيلم دراما ورومانسي بيتكلم عن الزمن وتأثيره في العلاقات. اتعمل وجسد معنى الحب في أبهى صورة. التمثيل كان مؤثر جدا، والكيمستري كانت عالية قوي ما بين أندرو جارفيلد وفلورنس بيو. وجهز مناديلك بقى يا اسطى زينهم عشان الفيلم مؤثر جدا ومليان عيوب. انا مؤاخذة اندمجت شوية. سمايل 2. اوعى تخال، اوعى تخال. اقول ايه ولا ايه على الفيلم ده؟ في العادة لما بنيجي نعمل جزء تاني في الاغلب ما بينجحش وما بيكونش بنفس قوة الجزء الاولي، لكن في الحالة دي بنقول بالفم المليان ان الجزء ده احسن من الجزء الاول 100 مرة. في مشهد الدخلة متاخد وان شوت مدته 7 دقايق، انما ايه عظم. والتمثيل من نعومي سكوت كان روعة. الفيلم هيخليك تشك في كل حاجة حواليك حتى لو كانت ابتسامات بريئة. الناس اللي بتحب النوع ده من الأفلام وجو القلق ده هيعجبهم أوي. مين ما يحبش يشوف ديدبول وولفرين مع بعض؟ فيلم كعادة أفلام ديدبول مليان أكشن وضحك وكمان لحظات درامية مش متوقعة، فاحنا هنعوز إيه تاني أكتر من كده؟
قبل ما نروح للمين ايفنت ورقم 1، انا ما حطيتش في القائمه دي افلام مصريه او افلام غير ناطقه بالانجليزيه. عرفوني في الكومنتس لو عايزيني اعمل فيديو لاي حاجه من دول. طبعا سيبكم بقى من كل الافلام دي سواء اللي نزلت او لا، او استنوا يوم 31 هينزل فيلم عرض اخير اللي هيحط على كل الافلام دي بقى بالصلاه على النبي. ليه؟ لان من اخراج العبد لله اعظم فيلم اتعمل السنه دي. بس خلاص، بس ختم الايز وكده الموضوع منتهي. ثقه في الله نجاح، وهنعلم على الكل. رقم 1 وبلا منازع هو فيلم ذا سابستنس. عاوز مشاهد سينمائيه وتصوير خرافي؟ هتلاقي. تمثيل؟ هتلاقي. فكرة جديدة ومعمولة حلو؟ هتلاقي. الفيلم بيتكلم عن تجربة علمية بتخرج كالعادة عن السيطرة، زي ما عم اليوتيوب محمود مهدي قال دي القصة ان الناس كلها بتحبها. هتاخد حاجة بس ليها شروط، لو الشروط دي كالعادة انت مش هتعملها، فبنشوف ايه اللي هيحصل. كل واحد ممكن يعجبه الفيلم ده لسبب ما. عيب الفيلم الوحيد هو المشاهد المقرفة، وان تسلسل النهاية طول شوية، بس في الاخر قفلة صح. انما غير كده فيلم بيرفكت. في النهاية أكيد أنا وقعت أفلام كتير، لأن في أفلام ما شفتهاش، في أفلام لسه هتنزل. قولولي في الكومنتات إيه قائمتكم أنتوا المفضلة، وهل راضيين عن القائمة دي ولا لأ. بس كده ده كل اللي عندي حلقة النهاردة. كنت معاكم شريف أشرف، دي قناة شيكوسات أفلام. أشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية.